سلام البنات، صباح الخير، صباح الورد والياسمين. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. معكم سمسمة من قناة لمة احلى بنات. لاول مرة يزوروا قناتي نقول لكم مرحبا بكم، نورتوا القناة. فقط ما تنسوش تضغطوا على زر الاشتراك وتفعيل الجرس هكا باش يوصلكم الجديد. وبالنسبة للفيديو تاعنا اليوم راح نشارك معكم روتين تغيير في الشمبرة هذيك يعني الطرفانية كما نقولها. عفوا كما نقولها. وتاني راح نشارك معكم وصفة بيتزا طاجين روعة، تجي بنينة، تجي ما نقولكمش كيفاه. راح نبداو الفيديو تاعنا على بركة الله. اول حاجة حبيت نقول لكم يعطيكم الصحة كامل اللي تقلقتوا عليا، ويعطيكم الصحة كامل لكم تشاركوا معايا في اللايف تاع الانستغرام، ومرحبا بكم كامل عندي. المهم لهنا كما راكم تشوفوا صباح ربي نوض تشهيت قهيوة كحلة الله الله. شوفوا كان نهار البرد وكانوا عندي شويه هذوك المعارك، سخنتهم ودرت قهيوه ودرت حليب، يعني واش نقول لكم متعت روحي كما يقولوا. ولفت بالدلال، يعني ديت والله شومبر تاعي وقعدت لتما نست قهوه باسكو صراحه البرد راهو عظيم هاد الايامات. مانيش عارفه الا انا راني مريضه وراني شغل. شوفوا انا كي تمس يعني كي مسني الزوج الكريم ولا يعني عجوزتي ولا تقولي عندك شغل حمى بصح. كي يعني كي هكا نقعد ولا نحس واحد البرد مهما واش نلبس ما نبردش. مانيش عارفه لا غريب ولا الحساسيه ولا جو سي با. المهم انا مانيش نحس روحي عيانه ولا فاشله ولا ما نخدمش ولا. المهم ابار ديكوطاج راكم عارفين. المهم هذه هي. بديت لهنا كما راكم تشوفوا القهوه تاعي، سخنت هاد المعارك، درت قهيوه كحله، درت الكاس تاعي تاع الماء والحليب هذاك بيان سور اللي استعملت له واحد النوع تاع شيكوري. بالنسبه للناس يعني كتدبيره ولا نصيحه نعطيها لكم، واكيد نشاركها معكم عفوا في الفيديوهات السابقه ان شاء الله. فيديوهات اللاحقه الجايه ان شاء الله، ماشي السابقه. المهم واش حبيت نقول لكم باللي بالنسبه للناس اللي يستعملوا نيسكافي وشيكوري، وعلى بالنا بلي شيكوري راهي واقيلا دير مانيش عارفه شحال راهي شيكوري. نورمالمون راهي 69,000 ولا يعني زادت بيان سور، كل حاجه راهي طالعه اون بلوس. كيما قلت لكم لا ديرنيير فوا انا روح موالفه قضيه نتاع 600، خرج لي هذه المره 800. الوغ موالفه نستعمل هذيك واسمها نستعمل نيسكافي. الوغ هاد المره اكتشفت واحد الشيكوري مخدومه في الجزائر دير غير 49,000 لابوات الكبيره. بالنسبه لابوات صغيره وقيله دير 25,000، ما تفوتش 25,000. المهم وبنينه، انا عجبتني صراحه، انا عجبتني. هي بيان سور ما تجيش كيما واسمها، ما تجيش كيما نيسكافي ولا الجولد ولا ماكسويل ولا يعني هاد لي مارك المعروفين، ولكن انا بالنسبه ليا يعني عجبتني. ومن بعد لهنا رحت يعني لهذيك الشومبرات الطرفانيه كما راكم تشوفوا. حاشاكم واعزكم الله غطيت لكم لا بوبال. خرجت لهنا كما راكم تشوفوا هاي الكوزينه كيفاش راهي. بعد ما خرجت يعني بيان سور دوك ننظمها ونرتبها، خرجت لا طابل تاعي، ولكن ندمت وعاودت رجعتها بين قوسين باسكو ما جاتش كراف شابه. عاودت رجعت كل حاجه لبلاصتها هكا باش كيما حنا نقولوا باش تكون يعني باش ما نشقاش. وتاني البنات كانوا يقولوا لي عاودي رجعيها في الانستغرام، قعدوا يقولوا لي سمسمه عاودي رجعيها عاودي رجعيها عاودي رجعيها. الوغ انا عاودت رجعتها بطبيعه الحال باسكو صح بانت الكوزينه فارغه اون بليس درت العمري خدمه، يعني نولي ندير الماكله من الكوزينه للشومبرا الطرفانيه ونعاود نولي وهي رايحه، ماشي كيما قدامك يعني تردي تغسليهم تو سويت. ان شاء الله لا كتب ربي بالك ندير فيها سالا مونجي ولا ندير فيها يعني حاجه وخلاص. وتاني واش رحت درت فيها، يعني انا حكيت لكم كامل الفيديو واش فيه دوكا بوش بقى كامل نجوزه لكم موسيقى. المهم من بعد واش رحت درت فيها، درت يعني هذيك الطابونه والكوشه تاعي خرجتهم البالكون هذاك. بيان سور مازال ما كملش درت لهم انستالاسيون تاع الغاز، بصح خرجتهم باسكو فريمون كانوا غاميني ومضيقين عليا. وتشوفوا دوك تشوفوا لا شومبر كيفاش ولات باهيه ولا تاني من التسعة. يعني مازال ما صورتها لكم، دوك نصورها لكم كي نفرخها ان شاء الله. بليتو الفيديو الجاي ان شاء الله نوريها لكم كي خرجت منها الطابله، وراح تشوفوها كيفاش ولات فريمون باهيه ولات بزاف شابه. هذه هي يعني نقي نصلاح راكم عارفين الروتينات تاع كل يوم اللي نقوم بهم كأي مرأة جزائريه. سلمت قلبي يا ربي لتغسله، رفعته لك من خوفي فأنت له، تعبت من
فكم أسرفت أتعبه وعدت نحوك منهوكا لتحمله. الذنب يثقله والعشق يحرقه، فأين أمضي وحولي الوزر والوله. يا رب خذوا إلي الآن إذن به شوقا يرتل في حزن تبت له. فكل نبضة حب في ناظرة إليك ترجوك في شوق لتقبله. رفعته لك قلبا ملؤه أمل يهفو لترضي أشواقي وتنزله. بحثت في ليل قلبي. مباشرة دخلت الكوزينه باش نوجد لكم هاد لاباط تاع البيتزا. بالنسبه لهاد لاباط تاع البيتزا اللي خديت كيما راكم تشوفوا حوالي 4 كيلات تاع فرينه، يعني الكميه تاع الفرينه نتوما حسب العائله ولا الكيله اللي تعبروا بها حسب العائله تاعكم. اذا راكم عائله كبيره عبروا بحاجه كبيره. ودرت مغرف تاع خميره تاع الخبز وواحده خميره تاع الحلوى وواحده يعني زوج خل وواحده سكر، وخلطت هاد المكونات مليح. راح نعاود لكم 4 كيلات تاع فرينه، درت فيهم مغرف كبيره تاع خميره تاع الخبز، ودرت فيهم باكي خميره تاع الحلوى، وتاني درت زوج مغارف كبار تاع خل، وبلا ما ننسى واحد 3 مغارف كبار تاع زيت عفوا، والملح بطبيعه الحال. ومن بعد بسست لاباط تاعي ودرت لها الماء. هذه هي لاباط فريمون تكون سهله وسريعه، ديروها شويه جاريه. ومن بعد كي تدلكوها تزيد تشرب، يعني ما تخافوهاش تدلكوها. ولا شتوها جاريه فوق لازم عاودوا ديروا لها شويه تاع فرينه، يعني طموها بشويه تاع فرينه. انا لهنا واش رحت درت لها، يعني طميتها كيما راكم تشوفوا، من بعد حطيتها فوق بلون دو طرافاي تاعي وبديت ندي ونجيب فيها، يعني دلكتها شويه كيما حنا نقولوا حتى ولات لي ليس، لا يعني لاباط تاعي ولات ليس. من جهه واحده اخرى كانت انا عندي شويه هذيك واسمها، كانت عندي لاصوص طوماط اللي كنت وجدتها وخبيتها يعني عندها شحال. ومن بعد واش رحت درت لها كيما راكم تشوفوها بهذه الطريقه، يعني ندلكها حتى تولي لي لاباط ليس. تحبوا ديروا لها شويه تاع زيت وترجعوها، تحبوا تخلوها كيما انا خليتها هكا تعاودوا ترجعوها تخمر وتغلقوا عليها وتخلوها تخمر. واشاك فوا يعني كل ما تخمر تكسروا لها الخميره 2 فوا حتى 3 فوا. ومن بعد كيما شفتوا رحت نوجد لها لهنا بليتو رحت نوجد لاصوص طوماط. ما قلت لكم كانت عندي بصح ما قعدتليش بزاف، يعني ما تكفينيش. الوغ واش رحت درت انايا، رحت درت غير حبه تاع طوماطيش كبيره تكون كبيره، نحيت لها القشور وقطعتها هكا عشوائيه. درت لها شويه توم شويه ملح شويه فلفل كحل راس الحانوت، وبلا ما ننساو شويه زيت شويه ماء، ونديرها فوق النار حتى لا طوماط حتى الطوماطيش تاعكم طيب لكم. ومن بعد نطفوا عليها ونرحوها. وكنصيحه نعطيها لكم البنات، لازم تعرفوا كيفاش تنظموا روحكم في الكوزينه باش ما تجيكمش الخدمه واعره. ما عندكم يتغسلوا تو سويت. عندك حد توجدي بيتزا، يعني وجدي لي زانغريديون كامل تاعها قدامك. باغ كيما انا لهنا يعني واش راح ندير فيها، حندير فيها كيما شفتوا شويه تاع طرشي هذا اللي كنت قطعته، وتاني كنت درت فيها شويه تاع طون شويه فروماج شويه كومونبير وبورسيون، يعني فروماج بورسيون. كيما راكم تشوفوا وجدت كل حاجه قدامي. واش حنقول لكم حاجه واحده اخرى بالنسبه لهذاك الفرomاج اللي كنت شريته، يعني شريته ب10000 غابي، ما عنده حتى معنى، فريمون ما عنده حتى معنى، يقعد يابس ما يذوبش، ماشي كيما شيدر، يعني غلطه حياتي وان شاء الله ما نعاودهاش. وإلا عندكم اون مارك واحده اخرى تاع هاد لي فرomاج اللي يشبهوا يعني الكاشير لا فورم تاع الكاشير،
قولوا لي وشنو هي لا مارك المليحه هكا نروح نشريها، باسكو انا هذه شيتها زعما قالوا لي قال كي سقساهم تما في السوبيرات قالوا له هذه هي المخيره وفيها كو تاع الشيدا لا علاقه كامل مع الفخوماج هذاك، ولا لا علاقه كامل. وتاني كاين جوده، يعني صراحه انا ما نكذبش عليكم، انا كنت اشاك فوا كنت نشري بالكيلو، الكيلو كان يدير واقيلا 200 ميل ولا ما نكذبش كنت نشري سومه هكا سومه الكغو، باسكو كون عارفين بلي خويا كي عنده الحانوت تاع لي فروماج صافي هو اصلا يشري هادو، كنت نشري عليه انا وحده كنت نشري عليه. الوغ كيما راكم تشوفوا خلاص لي هاد المره واضطريت اني نشري هذا ولا ندير هذا وما عنده حتى معنى. يعني شوفوا 10,000 درتو كامل في نهار واحد وما عندوش، ماشي بنين ماشي بنين ديجا اصلا كي تكونوا تحسوا فيه تحسوكم تقطعوا في كرتونه ماشي فروماج. المهم واش حنقول لكم البنات شوفوا مبروك على الفائزات اللي فازوا في المسابقه، بيان سور نقول لكم كلشي مبروك عليكم، وان شاء الله اللي ما ربحوش وبخاسكو قريت فيها تعليقات ولا فريمون اثرتوا فيا، وكاين اللي تقول لك انا كنت متمنيه بلي حابه نديها، وكاين اللي تقول لي بلي خساره وكان غير ديت انا. المهم نقول لكم لا كتب ربي ان شاء الله، ماشي سيغ وماشي متاكده ومانيش يعني مانيش نهضر وخلاص، بصح نحاول كيفاش نزيد ندير لكم مسابقه واحده اخرى ويكونوا فيها جوائز نتوما تختاروها بطبيعه الحال، ولا يعني جوائز اللي تسحقوها نتوما في حياتكم اليوميه. راني نعاود نهضر ونعاود ماشي سيغ وماشي راح نديرها صح، يعني راح نقول لكم اني نقول لكم بلي نحاول نسيي ندير مسابقه بيان سور تحت طلباتكم، سورتو هذوك البنات اللي حقوا الشروط كامل وما ربحوش، ممكن في المسابقه الجايه ان شاء الله تكوني فيها الفائزه. ومن بعد البنات بعد ما خليتها خمرت ورحت ريحت شويه وسنيت ودرت لايف الله الله مع حبوباتي وقاعده نقصر معاهم وش نقول لكم، يعني صراحه راهم ينحوا عليا ضيقه الخاطر راني نحس بها من العشيه للعشيه. كل ما ندخل الكوزينه لازم ندير لايف تاع الانستا، هما والفوني وانا والفتهم، تحيه خاصه كامل ليهم لي معايا لي يحضروا معايا في اللايف. وحبيت نقول لكم باللي اللايف توجور راني نديرو من 7 وروح، يعني خطرات على 7 خطرات على 8 اسافوار وقتاش نحطوه وقتاش نديرو، وراني نسيي ندير فيه كل يوم. هذه هي نحلوها لهنا نسيو نحلوها فريمون رقيقه، ما نكثروا لهاش الفرينه باش ما تيبسناش، ونحطوها مباشره فوق المري. يعني لا عندك سني ولا عندك هذيك اسمها مقله تكون كبيره ديريها، ما عندكش ديري في المري باش يعطيك يعني هذيك التحميره الرائعه جدا. هذا هو. شوفوا المري تاعي لهنا شوف كيفاش راني نخدم فيها، يعني نزيد نوسع فيها، نقعد هكا نديرها على نار قليله، لازم تكون نار قليله، فهمتوا؟ كي تحمر لنا شوفوا هاي مازال ما حمرت، كي تحمر لنا من تحت وما ماشي زعما تاع خبز سوريا ولا هذاك اللي يتنفخ لك، لا يعني تنفخ شويه بصح ماشي تقونفلا حتى تولي لك بالونه، فهمتوا؟ هذا هي السر اللي بينها وبين الخبز تاع سوريا. ومن بعد ما نقلبها ندير لهنا لاصوص طوماط كيما راكم تشوفوا، وندير لها المكونات اللي نسحقها كامل واش حبيتوا نتوما. كيما انا شبحتها بالطرشي، درت لها الزيتون وتاني الفرomage، درت لها الفرomage يعني هذاك بورسيون درت داخل هذاك عفوا درت لها داخل هذاك الطرشي وشويه تاع طون بيان سور، ماشي شويه كثرت شويه تاع طون والفرomage في الاخير، ونغطيها ونخليها حتى طيب لي ولا حتى تحمر لي من تحت. الشكل النهائي تاعها بهذه الطريقه. شوفوا البنات لهنا كيما راكم تشوفوا، يعني درت لها شويه تاع مايونيز ودرت لها رشه تاع زيت زيتون، هذاك الزيت زيتون يعطيكم واحد البنه ما نقدرش نقول لكم، يعني تجي بزاف بنينه. شوفوا دوك نقسم لكم وشهيتكم ان شاء الله في الجنه، وان شاء الله كامل جربوها، جات تروعه جات بنينه اكيد ان شاء الله. الا عجبتكم خلوا لي تحت في التعليقات، ونقول لكم نحبكم بزاف، نتلاقاو في فيديو قادم ودكا سلام.